سلام البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير، احوالكم واموركم يا رب مزيانه، ولقاكم هذا الفيديو على احسن ما يرام. واش راكم؟ مبروكه. اليوم بعد غيبه طويلة صراحة لا كنت كنوجد لكم شي حويجات اللي هما زوينين. اليوم غادي نتقاسم معكم هاد la gamme اللي صراحة الله top top top، واعرة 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 بزاف، واخا نعيا ما نهضر ما نعطيهاش حقها. يعني راه حتى استعملتها وبانت لي النتيجة، عاد انني قررت انني نتقاسم معكم هاد les produits. مده شهرين ونص ولا نقولوا 3 شهور حتى انني عطاوني النتيجة في الوجه ديالي وقلت نتقاسموا معكم. ان شاء الله غادي ننزل لكم des vidéos، يعني على 3 les vidéos، 3 les produits، كل واحد لاش كيصلح والمميزات ديالهم وعلاش انا خديتهم. المهم نخليكم وانتظروا الفيديو ان شاء الله عام قريب. نتمنى انكم تطلعوا هذا الفيديو وما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم وكذلك التعليق ديالكم باش انني نتحفز ونوجد لكم فيديو عما قريب.